السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله بالطيبين. طبعا بالبداية حاب اشكركم على الدعم الاسطوري على الفيديوهات السابقة، لكن اكثر اللي يشاهدون ما قاعد يشتركون، فاتمنى تشترك وتفعل زر الجرس وتخلينا لايك على هذا الفيديو. يلا نبلش. Every day. أنا فداي، أنا فداي. شوفي مالتي جمرة، انا ما اختلف وياك بهاي، بس وين اكو جمرة طيبتها كبير؟ هذا الفستان ال pencil وفرنا لكم بعدة ألوان، اللون الرصاصي اللي أنا لابسته، أيضا عندنا الماروني، الأبيض، الأسود واللون الحني بسعر 17,750. كنا نعرف ان اهل المحلات يجيبون بنات على مود يسوي لهم اعلان، اما شخصية مشهورة، بس هل المشتري اذا شاف بنية يعني راح يشتري المنتج اكثر؟ أكتر شي بيقهرني بتجي وحدة وبتقلي: ليش مفكرة حالك wow؟ لك أنا مش مفكرة حالي، أنا متأكدة. يا ابني وانا مش زعلان والله، مفيش حاجه، في ايه؟ انت فاكرني زعلان؟ انت بنظر الكل مو wow، انت بنظر الكل قحبة. تستغرب عزيزي المشاهد، لأن ذولا سكان البلوتوث الأصليين، يعني يشوفون الانترنت شي عظيم عندهم. ذولا أغلبيتهم كانوا بالشات اللي اسمه الحنين الحنين، هيك أتوقع. بس انت ثولة، هذا اثول مقحر ما يتحرك ال brake. بابا انت شنو ما خفتي من عذاب الله؟ ليش طفل طفل شايف من عمره بعمر الورد، ليش ليش؟ 2 hours later. ما تريديني بيت بدار الايتام، ما تريديني بيت دار الايتام. حسين. على شنو تقتلي؟ خلاص والله امه ايش راح يصير بقلبها؟ طبعا هاي البنية فتحت الكاميرا قبل وقامت ترزل بينا، ما عرفت شنو الموضوع اللي هي قاعد تحكي عليه بالضبط. حاولت أعرف، سويت بحث، ماكو أثر الموضوع اللي هي قاعد تحكي عليه، مجرد طخت ببالها تفتح الكاميرا وتصيح وتسد الكاميرا. طبعا أنا آسفة على اللي صار قدام المتابعين، لكن أنا جدا عصبية. السادة احنا نار، نتفجر، ربع أبو هاشم بعد، واللي يلعبوا ويانا نكظن مرده مرد، ماشي؟ فجدا اعتذر اذا صار بوجه كل شخص صديق. مع احتراماتي للمشاهد اللي قاعد يشوف الفيديو هسه، بس ذولا جماعة التيك توك الزبالة مثل بنين الموسوي وحسن صجمة وسيد علي وعباس الركابي والبقية هواي، حرامات المشاهد يصعدهم والله، وما حد صعدهم غير المشاهد، ولا مكانهم جوا القاع. منو يستحق تخلي صورته هنا؟ والله هو الصراحة شخص. منو؟ وهذا الشخص مونس العالم كله. حلو. ويضحك العالم كله وتافه كلش. هسه يضحك العالم تافه. هو بالتفاهمات يضحكون العالم. منو؟ بنين الموسوي. طبعا هو هذا حسن صجمة اللي تكلمنا عليه قبل شوية بالفيديو، اللي انسجن بحملة وزارة الداخلية مال المحتوى الهابط، ومن طلع من السجن كمل هذا محتوى الهابط نفسه هو. إذا تروح على الفيديوهات مالته قبل السجن وبعد السجن راح تلقى ماكو فرق، نفس الفيديوهات. حبيبة قلبي، نورت بيتنا ونورت الناصرية، بنت امي بعد عشان ترى راح اصير مرت اخوها مو بس بنتها. بعيونا شلون مرمى، شو حياتنا عباره عن اكل، نوم، سبح، السبح ما اسولف لكم موضوع كل 5 دقائق. يلا لا لا حبة. بنت امي تبنتك بعد، بنت امي تبنتك بعد. خلاص خلاص تعبنا. بنت امي تبنتك بعد. وبس لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس وتخلي لايك على هذا الفيديو، وأشوفكم فيديو ثاني. مع السلامة.